السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي الكرام، كل عام وأنتم بخير. النهاردة هنعمل معاكم شوية تصليحات كده هنظبطها مع بعض. إزاي تضيق تيشيرت زي كده مثلا وتنضفه بالأوفر في أقصر وقت ممكن وأسهل طريقة وأحسن طريقة مع بعض اهوت. هناخد كده التيشيرت بتاعنا اهو نضيقه من الجنب. تمام. فضلا حبايبي اللي بيتابعني لاول مره، يا ريت تشترك معايا في القناه وفعل زر الجرس ليصلوا مني كل جديد، ويا ريت تشيروا الفيديو على اوسع نطاق علشان كل الناس تستفيد. واهلا بيكم مع التركي جو. هنضيق دلوقتي التيشيرت بتاعنا اهوت، هناخد 2 سم من الجنب ونظبط الجنب كده، بنسويه كده بايدينا كده ونظبطه كويس. كده ضيقنا الجنب الاولاني، هنضيق الجنب التاني اهو. هنظبط برضو كده القمر البدايات على البدايات من تحت، ونظبط الجنب من الجنب كده اهوت، وناخد التدقيق بتاعنا على طول بنفس القيمة والمسافة اللي احنا معلمينها اللي هي 2 سم. كده يا جماعة احنا ضيقنا التيشيرت بتاعنا في أقل من دقيقة. خلصنا التيشيرت في أقل من دقيقة. هنشيل الزيادة بالأوفر اهو معايا بالكاميرا. دي مكنة الأوفر اهي، هنشيل الزيادة بتاعتنا كده. هنعمل الجنب التاني. طب اشتبك طيب. وكده خلصنا التيشيرت بتاعنا في أقل وقت ممكن. وفاصل قصير ونعود إليكم ونعمل حاجة جديدة مع بعض إن شاء الله. ورجعنا تاني يا جماعة ومع التركي جو. أهلا بيكم من جديد. وبنعمل دلوقتي معانا بنطلون شروال اهوت اهو، عايزين نضيقه. هنضيقه من الحجر. تمام. هناخد التضييق بتاعه من الحجر كده ونشيل الزيادة بتاعته برضه على الأوفر بأسهل طريقة وأسرع وقت ممكن. بسم الله. هناخد كده المسافة بتاعتنا اهي على حسب ما احنا معلمينها بالظبط. هناخد عند الحجر كده. بس يا عم. ضيقنا يا جماعة اهو من جوه من الداخل من ناحية القوام. ادي الحجر اهو. تمام. ضيقنا البنطلون. هنشيل الزيادة بتاعته بالاوفر برضو زي ما احنا بنعمل، زي ما انتم شايفين كده. في دقيقة واحدة بالظبط خلصنا البنطلون الحمد لله اهو زي ما احنا متعودين مع بعض. ده برضو ضيق اهو. تمام ماشي. الحاجات يا جماعة التصليحات والحاجات دي كلها حاجات بسيطة بس ليها يعني أهمية في إنك تعرف إزاي تبدأ بداية صح وإزاي تنهيها صح. يعني إزاي تضايق البنطلون ما يشدش منك، ما يتأثرش بزيادة، الكلام ده كله ويطلع معاك مظبوط 100% وحاجة محترمة أوي أوي. يا رب تعجبكم.
وهنعمل حاجة جديدة تانية مع بعض اهو. معانا برضو ده فيست كده حريمي، هنضيقه من الجنب اهو. هو كان متضايق قبل كده، احنا هنزود على التضييق ده سنتي من هنا وسنتي من هنا، ونشيل الزيادة بالاوفر. ببدأ من تحت الباط كده على مفيش اهو. يا رب تكونوا شايفين كده كويس. باخد الجنب التاني برضو سنتي كده على مفيش، وبرفع بيه لحد فوق اهو كده. ده خلصناه، هنشيله بالاوفر. ومعانا برضو بنطلون تاني كنا مضايقينه قبل كده، هنشيل برضو الزيادة بتاعته الداخلية بالاوفر مع بعض اهو. اوريكم شغلنا على الاوفر برضو. بسم الله الرحمن الرحيم. ناخدها كده يا جماعة على مفيش كده. الحتة دي هنفتحها طبعا عشان التضييق عليها من الداخل. أي تضييقة في الرجل لما تكون مضايق الزيادة لازم تفك كده عشان تشيل الزيادة وأنت مستريح، ما تضايقش في أو تعمل كلكعة في الرجل من تحت. نعمل الجنب التاني. ده كده خلص بنطلون. هنعمل برضو معانا الفيست ده، هنشيله الزيادة بتاعته اهو. هبدأ على مفيش كده ده برضو كمان خلص. هنعمل الجنب التاني. لو اي حد يا جماعة عنده استفسار او اي حاجة خاصة بالملابس او بتصليح اي شيء، يا ريت تبعت لنا وهنرد عليكم ان شاء الله. طبعا بعد ما بخلص الاوفر بتاعي لازم انضف الخيط بتاعه كده بالشكل ده. ده كده تمام. ده شغل بقى يا جماعة، شغل الترزي، يعني شغل الترزي التصليحات اللي زي كده. المهم فيها نظافة الخيط، الحاجات اللي زي دي تكون متظبطة كويس. طبعا الحتة اللي احنا عملناها من هنا هنقفلها تاني بالمكنة عشان يكون الشكل العام مظبوط. نعمل الرجل التانية. وبكده نكون عملنا شوية تصليحات خفيفة مع بعض. أرجو يكون استمتعتم معانا بالفيديو ويعمل لكم حاجة مفيدة. ويا ريت كل الناس حبايبنا يتابعونا ويفعلوا زر الجرس يوصلكم مننا كل جديد، وشيروا الفيديو عشان كل الناس تستفاد. وشكرا لحسن المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله.